العودة. أحيانا يكون الفقر سببا لحزن البعض، لكن لا تظن أن الفقر الذي تعرفه مثل الذي كنت أعيشه. وما حدث لي بسبب ذلك. أنا سلمى، هذا اسمي الحالي. كنت فتاة صغيرة حين تركت أهلي، أو يمكن القول حين باعني أهلي. الفقر الذي كانوا يعيشون فيه والعدد الكبير لي أنا وإخوتي كان مبررا لهم لبيعي لأحد الرجال الذي يسكن بالمدينة، على وعد منه أن يجد لي عملا ويرسل هو المال شهريا إلى أهلي. ذهبت إلى المدينة مع هذا الرجل، وأنا لا أعلم شيئا سوى كلمات أمي: اسمعي كلام عمك رشيد. وقبل أن أعرف أي شيء عن هذه الحياة الجديدة، وجدت نفسي أتعلم كيف أتسول وكيف أسرق وأعود بما أحصل عليه إلى العم رشيد. لم أكن الوحيدة، بل كانت هناك أخريات مثلي أحضرهم العم رشيد من أهلهم الفقراء ليتسولوا ويسرقوا، ثم يأخذ هو كل ما نعود به. عام بعد عام لا زلت صغيرة وأشتاق لأهلي، ولكن لم أعد أتذكرهم، فملامحهم أخذت تختفي من ذاكرتي. وفي إحدى المرات دخلنا إلى محل للملابس، وانتظرنا الفرصة أن تغفل صاحبة المحل حتى نقوم بالسرقة. كان باقي الأولاد يراقبون، ودخلت أتسلل إلى المحل. حين أمسكت إحدى الأشياء كي أسرقها، أمسكت بي صاحبة المحل وقالت: ماذا تفعلين أيتها السارقة؟ أسرعت بالبكاء كما نحن معتادون عندما يمسك بنا، ولم أرى في حياتي شخص حنون مثل هذه المرأة. حينما رأتني أبكي قالت: لا تخافي يا صغيرتي، لن أؤذيك، ولكن لماذا تسرقي؟ فأخبرتها بقصتي منذ ترك والداي لي والتسول مع العم رشيد، فقالت: حسنا، إذن لا أهل لك. فقلت: نعم، أنا وحيدة. قالت: وهل تريدي أن تتسولي بقية حياتك أم تتركي هذا الرجل؟ فقلت لها: ولكن إلى أين أذهب؟ فليس لدي مكان آخر. قالت: أنا وحيدة يا ابنتي، أولادي متزوجون ويعيشون بعيدا عني، وسوف تصبحي أنت ابنتي. فرحت جدا بما سمعت، أخيرا سوف أنجو من هذا المستنقع ومن رشيد. وافقت مسرعة، وما هي إلا دقائق حتى وجدت رشيد قادم باتجاه المحل، وطلب من السيدة أن تتركني أذهب معه. رفضت السيدة مريم، هذا هو اسمها، فقام رشيد بتهديدها، ولكنها اتصلت فورا بالشرطة، فهرب رشيد من المحل. وحين جاءت الشرطة أخبرتهم السيدة مريم بقصتي، وأخبرها الضابط أن لا بأس أن أبقى معها، وهم سيقومون بالبحث عن رشيد ومحاسبته على ما يفعل. بدأت حياة جديدة نظيفة وجميلة، فقامت السيدة مريم بالتقديم لي في إحدى المدارس، وأصبحت أذهب كل صباح إلى مدرستي، وحين عودتي أذهب إلى المحل، وفي المساء أعود أنا والسيدة مريم إلى منزلها. كانت ثرية ومنزلها جميل، وهي تعمل فقط من أجل وقت الفراغ الكبير لديها، وليس من أجل المال. مضت تلك الأيام جميلة وسريعة، وأنا متفوقة في دراستي حتى أصبحت طبيبة، ولكن دائما ما تأخذ الحياة منا أكثر ما نحب. قبل أن أتخرج من الجامعة توفيت السيدة مريم، وتركت لي ثروتها، ولكن أيضا تركتني وحيدة. وتمضي الأيام بطيئة وأنا على هذا الحال، حتى تذكرت أهلي الذين لم أعد أذكرهم من هم وأين يعيشوا. كانت هذه الأسئلة بلا جواب، فأنا لا أعلم أي شيء عنهم. وحينها تذكرت العم رشيد، نعم بالطبع هو من يمكنه توصيلي بأهلي، فقررت البحث عنه. فذهبت إلى المكان الذي كان يسكن فيه، ووجدته مغلقا، فسألت الجيران فأخبروني أنه بالسجن. ضعف الأمل في داخلي حين سمعت ذلك، ولكن ليس لي سبيل آخر سوى رشيد كي أصل إلى أهلي. ذهبت إلى أحد مراكز الشرطة وطلبت مقابلة الضابط المسؤول، وكان شابا وسيما واسمه سامح، وأخبرته بما أبحث عنه، فرحب بي وأخبرني أنه سيقوم بكل ما بوسعه، وطلب مني رقم هاتفي،
فأعطيته له وودعته وانصرفت. في اليوم التالي وجدت اتصالا من سامح يريد مقابلتي، فظننت أنه عثر على رشيد، فذهبت لمقابلته، فتحدث حول رشيد وأي معلومات أملكها عنه، وبعد ذلك سألني عني وأهلي، فوجدت نفسي أخبره بكل شيء من البداية، ولا أنكر أنني بدأت أتعلق به. وتكررت مقابلاتنا عدة مرات حتى أتى سامح في يوم وأخبرني أنه لديه خبرين سعيدين، فقلت له: ما الأول؟ فقال: وجدت رشيد وعلمت في أي سجن موجود. فرحت جدا وقلت: أين هو؟ هيا لنذهب إليه. فقال: ألن تسمعي الخبر الآخر؟ فقلت له: فيما بعد، هيا نذهب إليه. وذهبنا مسرعين إلى السجن، وقابلت رشيد وأخذت أذكره بنفسي حتى تذكرني، وطلبت منه أن يخبرني عن عائلتي وكيف أصل إليهم. رفض في البداية، ولكن أجبره سامح على إخباري حتى أعطاني اسم والدي سمير وعنوانه، وكنت متحمسة جدا ومتشوقة لرؤيتهم بعد كل تلك السنين. ركبت السيارة مع سامح وانطلقنا بها إلى العنوان الذي أعطاه لنا رشيد، وفي الطريق سألت سامح عن الخبر الثاني السعيد، فقال: أريد خطبتك. لا أخفي عليكم، كنت أتمنى ذلك، وهو ليس بالشخص الذي يتم رفضه لما قدمه لي من مساعدة. فوافقت على الفور، ولكن يجب أن أصل إلى عائلتي أولا. وصلنا إلى العنوان، فوجدت سيدة تجلس أمام باب المنزل، فقلت لها: مرحبا، هل يسكن هنا أحد باسم سمير؟ قالت: لقد توفي منذ سنوات، من أخبرك أنه حي؟ فقلت لها: رجل يدعى رشيد. فاندهشت المرأة وقالت: أنت فاطمة؟ قلت لها: لا أعلم اسمي الحقيقي، كنت صغيرة عندما ذهبت مع رشيد. فبكت بكاء شديدا قائلة: ابنتي، أنا أمك. أمي؟ أنت أمي؟ ولم أتمالك نفسي من البكاء والارتماء في أحضانها لدقائق ونحن نبكي. فقالت لي: الحمد لله، استجاب ربنا لدعائي وأعادك لي يا ابنتي، لقد بحثنا عنك أنا ووالدك طويلا حتى مات دون أن يجدك أو يجد رشيد. وأخبرتني أن والدي لم يستطع تركي أعمل مع رشيد رغم الحالة المادية الصعبة، ولكن خدعه رشيد، وبعدها لم يقدر والدك أن يصل إليك. وجلسنا نحكي طويلا عن حياتنا حتى أخبرتها أنني لن أتركها مرة أخرى، وأخذت أمي وأخوتي للعيش معي في منزلي. وبعدها تزوجت أنا وسامح، ولم أفارق أهلي من وقتها. فما أجمل العائلة.